أذكار الصباح. ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. من قال ثلاثا إذا أصبح وثلاثا إذا أمسى لن يضره شيئا. رواه ابن ماجه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي حين يصبحون عشرا وحين يمسي عشرا قد أدركت وشفاعتي يوم القيامة. رواه ابن الطبراني. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. من قالها ثلاثا حين يصبح وثلاثا حين يمسئ يوم القيامة. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. حين يصبح وحين يمسي لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد علي. رواه مسلم. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة نبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. رواه أحمد. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يقول 3 مرات إذا أصبح. رواه مسلم. اللهم إني أسألك العلم النافع ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رواه ابن ماجه. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. رواه أبو داود. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل
شيء قدير. قالها في يوم 100 مرة. كان له 10 رقاب كتبت له 100 حسنات عني 100 سيئات. كانت له حرصا من الشيطان من يوم ذلك حتى يمسي ولم يبكي أحد أفضل مما جائر إلا رجل عمل أكثر منها. رواه البخاري ومسلم. أستغفر الله وأتوب إليه. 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 سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.